هذا الولد شو يقول؟ مستقبل مخيف في ظل هذا الجيل. اويلي، روح فدوى لحلقك. حقيقة مخيف الجيل مالنا اذا ما نلزم كل من يلزم ابن اخوه وابن عمه وابن خاله، لان جيل كارثة. هسه هو مو زين، لا يزعل علي، لا مو زين، بس ان شاء الله بس تطلع لابنك زقنبوت. هذا اكو واحد بالتيك توك اذا تعرفونه، هو وابنه ومرت ابنه، ويمكن 900 مش قد المشاهدين مالته، وكل ساعة كرشك مترين ودشداشتك مال مصريين، وابنك ها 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 وليش تعاي وهاي مرت تسلم عليكم، وشوف هو من يمنه. وهذا حكي بشرفك، سلمني على ام حازم، انا على شرفك. انا بس اريد اعرف وين الغيرة العراقية؟ وين الغيرة اللي تخلي بنتي تطلع بالهذا على مود؟ والله سوي لايكات، دوس زائد كون بامك، لعنة الله عليك، لان خزيتونا. ولك هاي البلاد العرب كلها تحكي علينا، يا عراقيين فسدتونا، يا كذا فسدتونا. ليش؟ يا وقت كان يحجون على شرف العراقيات بسبب التواصل الاكشر، وانه كل ساعة واحد طالع مندلز الفلان الهايه قيسي، وفلان البيسي، وفلان العبيد ما ادري شنو، وفلان الكذا عشيره، كل ساعة نافخه شفايفها وطالعه موديل جديد. هذا حكي بشرفكم؟ سوي لكم شغله ترضى الله. غيرة المرأة كفر، وغيرة الرجل عبادة. ليش؟ المرات المرأة هاي غير بنص خمسات كتلنا رجولتهن يباي الدتشج، بينما الرجال من يغار على مرته هاي عبادة، لأن هو الله غيور، الأئمة غيورين، الأنبياء غيورين، يحبون الغيور أبو الغيرة، مو ديوث مطلع أظافر مرته ومطلع ايديه مرته بالتيك توك وتعال سوي لايكات، كرشه مترين ابوهم. صدق تحكي؟ قلبية مال مصريين، خرب متارس بطنك كلها. روح ازرب ابن الفقر، روح بطنك مربعه. وهذا حكي شوية واحد يستحي على شيباته ابني. الله يحب الغيور مع الاسف والله. هو لو اكو زلمة حوك بالبيت البنية تطلع من الطريق؟ لا والله البنية لا نلومها ابني، لوم ابو البيت. اي نعم صح، البنية ما تقدر يعني تحبسها او كذا، تقدر تسوي كل شيء، بس انت عليك لازم تسوي اللي عليك وزيادة. خب شفتوا هذا اللي بساحة التحرير اولت البارحة انتشر المقطع، رجال معقل وطلع بنته من الخيمة. حجي كان وين كنت عنها؟ اجيب اخو دينك، صدق تحكي؟ نوب ضربها شلاق، صدق ايش لابسه هي دشداشه؟ نوب هي تجرجر يا ابوي يلحقوني اهل الغيرة كلها شردت، واكو غيره؟ صدق تحكين انت؟ غير عشاير ودنيا تخلف. زين حجي انت وين كنت عنها ابويا؟ اذا مقضيها انستغرام وفيس وسنابات وشردت من البيت وقعدت بالخيم. الوطن يا وطن، غير جاي تسوين طرشي بالخيمه، شو تسوين؟ تقرين قران؟ نوب شلون تصوير النوب خرب، النوب هذا فضحهم. هسه يجوز ما يجوز، شلون انت تنشر المقطع؟ بس الله وابو الحسن علي معالمهم ما مبينة، بس مبين العقال. هسه شو كنت لابس عقال؟ بس لك بنطلون وستره وروح على ابو افندي وخذها بسكوت بكيه وطببها البيت، بس مو تقتلها يا ابويا لان هي طفله. روح افتهم شنو الغلط، روح افتهم شنو الموضوع، ليش ايش سوت؟ فهمت؟ انا متاكد قتلها. حسبي الله ونعم.